شو بتحب تقول احمد؟ بقول انه المنظر، ورجيني وشك، ورجيني وشك. منظر كثير منيح، وبتمنى انه انا شخصيا، والله انا جاي اصلا بس مشان الاكل، والله انا جاي اصلا بس مشان الاكل، لانه الاكل المفروض يكون طيب. Abfahrt 13:41 von Gleis 1. هل يا ترى لدي تحول او شو افضل هيك؟ هذا قوة خارقة؟ مو يومنجاسور. ليه؟ Heat blast. حتى انا. العمى على فكرة اسمها بمقطع. تصورنا لنا شو جاي فيديو. Ça va؟ مخربين مرة برلين. ما عجبك؟ وين نروح؟ سؤال عنه. شوفي جوا تحشي دبدوبك. المهم وصلنا على ال spot الاول. ال spot الاول هو Mall of Berlin، من اكبر المولات طبعا. مول كتير حلو عن جد، كبير كبير، فعم صوركم اول باول شو. اهلك وين ضاعوا؟ هاي صورني. هاي صورتها. في محل تبع طواقي وهيك، شوفوا شو عنده، عن جد روعة. حتى فينه يطبع لك تبعك الطواقي وهيك يبعت. بعد شوي، بعد شوي نروح صور. هذا الجرس انفجر. يي، لو سمحت لا تصور ديفات عنا، سمعت؟ جريك. برلين. هيك خلصت جولتنا طبعا من Mall of Berlin. حنستنى هلا الشباب والكباب وال شو ماله؟ شو عم يخبص؟ صحيح انت لا. عم. Ausstieg links. Zusammenfassung ist ja recht gut, ne? لك صح. شو بتحب تقول احمد؟ بقول انه المنظر ورجيني وشك، ورجيني وشك. منظر كثير منيح، وبتمنى انه انا شخصيا، والله انا جاي اصلا بس مشان الاكل، لك لانه الاكل المفروض يكون طيب هون. طبعا ال spot الثاني هو مطعم، رايحين ناكل هلا. ما بعرف نشوف شو بصير معنا. عم نتمشى هلا وعم نشوف انا راح اطلب chicken. مطعم كتير مشهور هون ببرلين. بس انتوا كمان بجهة، اذا بدكم تاخذوا هدول وانا اخذ هاي. مينا يعني ما في فرق، يعني ما في منه مساحة، يعني بالضبط هيك. قديش لازم نضل بقى؟ شوي ممكن. هو شغال ضوء. تم تعبئة الكروش والآن نجرب الكنافة. نابلسية ولا كنافة؟ نابلسية مدري كنافة. كنافة؟ لا، هي بالخبز. نفسية. بسم الله. لا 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 لا، بس هذا طعمتها يا عيال شي بجنن، شي طيب. لهون بيكون خلص المقطع لليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وبس. داروا السلام.